السلام عليكم، toujours معكم عمو جامع درويش العربي. سبتمبر 2023، toujours من المدينة المنكوبة، مدينة عين المليلة. واليوم ان شاء الله هاو معولين نضربو فيها زيارة لفوق هذيك الحية الهيت، هذاك اللي مقابلنا السوق البلدي، هذاك اللي بلازرق بناوه عنده 10 سنين، بناوه بقى خرابة، ما عرفتش ولا من الداخل، ما على باليش. المهم انا اللي يهمني هذيك يا جماعة القمامة اللي راهي مقابلتنا، هذيك راهي يوميا هنا. يعني كي نقولوا هكا موش باش ننشروا العيب تاعنا ولا القمامة تاعنا، يا ودي لقاو لنا حل. هذا راهو سوق بلدي نقضيو منه كل وناكلو منه كل، يعني العام 12 شهر حنا نقضيو من السوق هذاك. ودرك انا نقدم ليه ونزوميه وعندي 5 سنين ولا 7 سنين وانا نهضر عليه، موش باش تسمعوا لي. على الاقل على الاقل لخلق بيئة نظيفة. يعني الانسان يا جماعة الصحة قال لك ما فيهاش لعب، او هكذا يجينا جميع الامراض. وشي هذا يعني تسمى راقدين وعايشين في زبالة وساكتين. ربي يهدينا برك. السلام عليكم.